Bonsoir à tout le monde. Aujourd'hui, on va commencer notre cours d'SVT de la deuxième année collégiale branche internationale. Aujourd'hui, on va commencer la reproduction chez les plantes. Mais avant de citer les détails de ce cours, on va commencer par une définition des mots principaux dans ce titre. On a la reproduction. Si on dit la reproduction, donc on parle d'une fonction biologique qui permet à un être vivant de garder sa continuation. ملي كنهضر على التوالد فالتوالد هو عبارة على واحد الوظيفة إحيائية أو وظيفة بيولوجية اللي كتمكن واحد الكائن حي أنه يحافظ على الاستمرارية ديالو. فمثلا ملي كينقرض واحد النوع من الكائنات الحية فمن الأسباب اللي كيدخلوا في الانقراض ديالو هو التوقف ديال هاد العملية ديال التوالد أو ديال هاد الظاهرة ديال التوالد. Donc la reproduction, c'est une fonction biologique qui permet à un être vivant de garder sa continuation. يعني باش كنحافظوا على واحد النوع راه ضروري ما خاصو يكون كيتوالد. بالنسبة لا reproduction اللي غنشوفوا اليوم فغنشوفوا لا reproduction chez les plantes. وملي كنقول عندي les plantes فهما عاوتاني عبارة على كائنات حية. Les plantes, ce sont des êtres vivants. بالنسبة لهاد les plantes بدورهم فيهم جوج الأنواع. On a deux types de plantes. Vous avez des plantes florales et des plantes non florales. ملي كنقول عندي des plantes florales, ce sont des plantes qui produisent des fleurs. يعني هما اللي كيقوموا بالإنتاج ديال الأزهار. وبالنسبة les plantes non florales, ce sont des plantes qui ne produisent pas des fleurs. يعني ما كيديروش الإنتاج ديال الأزهار. النباتات اللي كتقوم بالإنتاج ديال الأزهار بدورها فيها جوج الأنواع. يعني لي بلانت فلورال بدورهم فيهم جوج الأنواع. كاينين كاسيات البذور وكاينين عاريات البذور. فبالنسبة لكاسيات البذور en français كيتسموا دي زوجيوبيرم وبالنسبة لعاريات البذور فهما كيتسموا دي جيمنوبيرم. بالنسبة لي بلانت نون فلورال اللي ما كيقوموش بالإنتاج ديال الأزهار فهما لي موس اللي هما الحزازيات اللي هما لي زالغ الطحالب واللي هما عاوتاني لي فوجير اللي هما السرخسيات بحال نبات السرخس. بالنسبه لي بلانت فلورال هما اللي غنشوفوا اليوم ان شاء الله. ما غنهضروش على لي بلانت نون فلورال في لا فيديو الجايه ان شاء الله غنهضروا غير على لي بلانت نون فلورال وهاد لا فيديو غنهضروا على لي بلانت فلورال. فبالنسبه لي بلانت فلورال من غير ان فيهم دي زونجيوبيرم وفيهم دي جينوبيرم فاحنا بالنسبه لو نيفو ديال لا دوزيام اني كوليجيال ما غنهضروش على لي زونجيوبيرم بوحدهم و لي جينوبيرم بوحدهم حيت نفس لو كور كيتعاود في السانكيام يعني ولكن بيان ديتاي. بالنسبه لي بلانت فلورال بدورهم فيهم جوج الانواع. عندي فيهم دي بلانت اونيسيكسويل وكاينين دي بلانت بيموسيكسويل وكاين اللي كيسميهم مونوسيكسويل بحال. بالنسبه لي بلانت unisexuel, ce type a un seul type d'appareil génital, soit un appareil génital mâle ou femelle. بالنسبة لهذا النوع من النباتات unisexuel هي وحيد الجنس. ملي كنقول عندي واحد النبتة وحيدة الجنس أو لا أحادية الجنس يعني كيكون عندها un seul type d'appareil génital عندها نوع واحد من الجهاز التناسلي. يا اما كيكون جهاز تناسلي ذكر يا اما جهاز تناسلي انثى. يعني غتلقى واحد الزهره يا اما زهره ذكر يا اما زهره انثى. بالنسبه لي بلانت بيموسيكسويل او مونوسيكسويل ce sont des plantes qui ont deux types d'appareil génital mâle et femelle dans la même plante. يعني في la même plante كتلقى جوج الانواع ديال هاد لي زاباري. في لا ميم بلانت كتلقى جهاز تناسلي ذكري وجهاز تناسلي انثوي. بالعربيه كنقولوا لها زهره خنثى او زهره ثنائيه الجنس. بالنسبه لي بلانت فلورال فعندهم واحد 4 ديال المكونات مشتركه سواء كانت اونيسيكسويل سواء كانت بيموسيكسويل او مونوسيكسويل. فعندي لي سبيتال وعندي لي بيتال ريسبتاكل وعندي بيديكول. فبالنسبه لهاد 4 ديال المكونات او لهاد 4 ديال الاعضاء يعني لي زورغان كيكونوا عند لي بلانت سوا اونيسيكسويل و بيموسيكسويل اللي هما بيديكول الساق ريسبتاكل الشمراخ سبيتال السبلة بيتال الاوراق التويجيه. فشنو كيكون عندي بالنسبه لهاد لابارتي هادي كتسمى بيديكول ساق. بالنسبه لهاد لابارتي هادي
اللي كتكون هنايا كتسمى غوسيبتاكل شمراخ. وبالنسبه لهاد لي فوي اللي كيكونوا هنايا بهاد لا فورم هادي كيتسموا دي سبيتال. وبالنسبه لهاد لي فوي اللي كيكونوا بهاد لا فورم كيتسموا دي بيتال. هاد المكونات اولا هاد لي زورغان هما لي زورغان كومون entre les plantes unisexuelles et les plantes bimosexuelles. دابا غنعرفوا شنو هما المكونات ديال لاباغاي جينيتال مال لي فيميل، يعني هو اللي كيخلي ليا الفرق ما بين لي بلانت اونيسيكسويل اي بيموسيكسويل. يعني ملي كنقول عندي اونيسيكسويل قلنا عنده يا اما ان اباغاي جينيتال مال او لا ان اباغاي جينيتال فيميل. وملي كنقول بيموسيكسويل فكيكونوا لي دو تيب دي زاباغاي جينيتال. فبالنسبه لاباغاي جينيتال مال s'appelle étamine et l'appareil génital femelle s'appelle piscine. L'appareil génital mâle étamine contient seulement deux composantes. On a l'antère et filet. بالنسبة للانتير بالعربية كنعني بيه المئبر، فيلي كنعني بيه خويايط أو اللي كيسميه خوات. بالنسبة للإيتامين بالعربية كنقولوا ليه السودات. فالسودات هي عبارة على جهاز تناسلي ذكري. مناش كتكون السودات من دو كومبوزونت. عندي لا بروميير كومبوزونت اللي هي لانتير اي لا دوزيام كومبوزونت اللي هو لو فيلي. وبالنسبه للجهاز كامل كيتسمى étamine. Donc l'étamine c'est un appareil génital mâle contient seulement deux composantes. On a le filet et on a l'antère. شنو هي لا فونكسيون ديال l'étamine اولا شنو هي لا فونكسيون ديال هاد لاباغاي جينيتال؟ l'étamine كيدير لا برودكسيون دي غاميت مال. لي غاميت هما الامشاج وغنعرفوا شنو هما الامشاج، ولكن الحاجه اللي نبغي يعني كل شيء يحاول يفهمها ويخليها في باله ماشي غير لهاد العام. اون فوا كنسمع دي غاميت اولا كنسمع الامشاج فانا كنهضر على خلايا. يعني ملي كنقول عندي دي غاميت فعندي دي سيلول. ولكن شنو الفرق؟ يعني كاين اللي غيسمع دي غاميت نقول ليه دي سيلول يقول لي ما يمكنش، حيت الجسم ديال الانسان كامل فيه دي سيلول. كاين فرق. لي سيلول اللي كيكونوا في لو كور ديال لوم اولا ديال اي كائن حي، لي سيلول اللي كيكونوا في لو كور ديالو عندهم دور اخر غتشوفوه العام الجاي ان شاء الله. فهما اللي كيدخلوا عاوتاني حتى في التنفس وحتى بالنسبه للتغذيه، حتى هما كيتستافدوا من التغذيه. ولكن بالنسبه لهاد لي غاميت هادو اللي هما دي سيلول فعندهم اون اوتر فونكسيون. شنو هي لا فونكسيون ديالهم؟ هما اللي كيدخلوا في لا ريبرودكسيون. الا ما كانوش لي غاميت ما كندويش على لا ريبرودكسيون نهائيا. Donc les gamètes ce sont des cellules reproductrices responsables à la reproduction. يعني كديفينيسيون بالنسبه لي غاميت ce sont des cellules reproductrices عباره على خلايا تناسليه. الدور ديالهم اولا لا فونكسيون ديالهم هما اللي كيدخلوا في لا ريبرودكسيون اولا هما اللي مسؤولين على الظاهره ديال التوالد. فبالنسبه لليتامين اللي هو ان اباغاي جينيتال مال sa fonction c'est la reproduction, c'est la production des gamètes mâles et les gamètes mâles s'appellent des grains de pollen كيتسماو حبات اللقاح. بالنسبه لحبات اللقاح هي عباره على ماشي ذكري. قبل كنا شفنا يعني بالنسبه للوليدات اللي كيقراو عندي يعني في القسم راه ديجا خدمنا لا ريبرودكسيون شي لي زانيمو، وحتى بالنسبه لا ريبرودكسيون شي لي بلانت راه كملناها. كنا بدينا في لا ريبرودكسيون شي لوم اخر قبل من الدرس الاخر اللي عندكم في الدوره. فبالنسبه لا ريبرودكسيون فبالنسبه لي غاميت مال شي لي بلانت راه كيختلفوا على لي زانيمو. بالنسبه لي زانيمو شفنا لي غاميت ان كيتسموا دي سبرماتوزواد، اما بالنسبه لي بلانت فكيتسموا دي غران دو بولين. وحتى بالنسبه للبنيه ديالهم مختلفه. فبالنسبه لي غاميت مال s'appelle des grains de pollen حبوب اللقاح. بالنسبه لاباغاي جينيتال فيميل، لاباغاي جينيتال فيميل الشكل ديالو كيختلف على لاباغاي جينيتال مال. et l'appareil génital femelle s'appelle piscine. مناش كتكون المدقه او البيسيل فهي كتكون من 3 كومبوزونت. عندي سيغمات سيل اي لوفر. سيغمات هو الميسم، سيل قلم الميسم، اي لوفر هو المبيض. سيغمات ميسم، سيل قلم ميسم،
اوفر هو المبيض. فبالنسبة للوفر هو المبيض، يعني هو داك الجزء اللي مسؤول على لا برودكسيون دي غاميت فيميل. بالنسبة للستيل هو يعني واحد لا بيس انترميديير كي كونيكت لو ستيغمات اي لوفر. و لو ستيغمات هي ديك لا بارتي سوبيريور في لاباراي جينيتال فيميل. فلوفر لا فونكسيون ديالو او لو رول ديالو هو لا برودكسيون دي غاميت فيميل. وبالنسبه للتامين اللي هو لاباراي جينيتال مال، عندي لونتير هو اللي كيدير لا برودكسيون دي غاميت. بالنسبه لاباراي جينيتال فيميل، لا فونكسيون ديالو سي لا برودكسيون دي غاميت فيميل. اي لي غاميت فيميل سابيل دي اوفول. وكيف ما كنقول اون فوا تنسمع دي غاميت فانا كنهضر على دي سيلول ريبرودكتريس. اون فوا كتسمع ماشيج فكتهضر على فكنهضروا على خلايا تناسليه، الدور ديالها هي اللي مسؤوله على عمليه التوالد. بالنسبه لابولينيزاسيون، لابولينيزاسيون هي عمليه اللي خاص يتلاقى فيها الامشاج الذكري والامشاج الانثويه. فبالنسبه لابولينيزاسيون الا بغينا نقارنوا مع الدرس الاول ديال لي زانيمو، لي زانيمو عندهم تزاوج، عندهم لاكوبلومون. اما بالنسبه لي بلونط فما عندهمش لاكوبلومون. علاش؟ حيت النباتات راها ما كتحركش، فعندهم ظاهره اخرى اللي كتسمى لا بولينيزاسيون اولا بالعربيه كتسمى الابر. فبالنسبه لا بولينيزاسيون سي كونتين دو تيب، قلنا لا بولينيزاسيون ديريكت و لا بولينيزاسيون انديريكت. ملي كنهضر على لا بولينيزاسيون ديريكت فانا كنهضر على لي بلونط بيموسيكسويل او لا مونوسيكسويل. ملي كنهضر على الابر المباشر فانا كنهضر على نباتات اللي هي ثنائيه الجنس. ملي كنقول عندي نبته ثنائيه الجنس فهي نبته اللي فيها جهاز تناسلي ذكري وجهاز تناسلي انثوي، يعني لا ميم بلانت كونتيان لاباراي جينيتال مال اي لاباراي جينيتال فيميل. بالنسبه لا بولينيزاسيون انديريكت، ce type de la pollinisation caractérise les plantes unisexuelles. هاد النوع من الابر كيميز النباتات الاحاديه الجنس، يعني كتكون نبته ذكر ونبته انثى. النبته الذكر والنبته الانثى يعني بعاد على بعضياتهم، ماشي في لا ميم بلانت عندك لي دو تيب دي زاباراي. فهنا كنهضر على لا بولينيزاسيون انديريكت. بالنسبه لا بولينيزاسيون ما يمكنش انها تراها بوحدها. علاش؟ حيت هذيك حبه اللقاح اللي هي هذيك لا غران دو بولين او لا هذيك ولا داك المشيج الذكري راه ما تيطيرش، يعني ما عندوش جناح باش غيطير. كيدخلوا واحد العوامل اللي غيأثروا اللي كيخليو ليا هاد العمليه هادي او اللي كيكونوا سبب في هاد العمليه هادي. فعندي لو فون، عندي لوم، لي انسيكت، لي زانيمو اي لا غرافيتي. فهنا عندي اللي هو الماء، لو فون الرياح، لوم الانسان، لي انسيكت الحشرات، لي زانيمو الحيوانات، لا غرافيتي الجاذبيه. فبالنسبه للماء عنده حركه، فديك الحركه ديال المياه هي اللي كتنقل معاها هذوك لي غران دو بولين اللي كيكونوا او نيفو دونتير، اللي كيكونوا على مستوى المئبر. بالنسبه للوفون، ملي كتجي واحد الرياح شنو كيطرا هو ان هذيك النباتات فهي كتميل، فهذاك الميلان ديالها هو اللي كيعطيك لو ترانسفير دي غران دو بولين منين كتنتقل من لونتير فيغ لو ستيغمات، يعني كتنتقل من المئبر نحو الميسم. راه ملي كنقول عندي التوالد راه عند جميع الكائنات راه كيتم الانتقال الامشاج الذكريه اللي كتمشي للامشاج الانثويه. بالنسبه للانسكت الحشرات، فكنشوفوا حشرات كتوضع على واحد النبته فكتهز معاها هذيك الحبه ديال اللقاح كتنقلها من لونتير فيغ لو ستيغمات، كتنقلها من المئبر نحو الميسم. عندي لي زانيمو عندهم لا ميم فونكسيون دوم، يعني ملي كدير هاد لي زانيمو او لوم كيديروا واحد الحركه فوق هذيك النباتات فكيطرا ميلان ديال هذيك النباتات هو اللي كيعطيك لو ترانسفير دي غاميت مال فيغ لي غاميت فيميل. لا غرافيتي اللي هي الجاذبيه، فالجاذبيه حتى هي عامل مسؤول على النقل ديال الامشاج الذكريه عند الامشاج الانثويه او النقل ديال حبه اللقاح من المئبر نحو الميسم. لحد الان نتمنى ان كل شيء يكون فهم. فغنشوفوا
المرحلة الثالثة اللي هي لا جيرميناسيون دو غران دو بولين. بالنسبة لي غران دو بولين، لي غران دو بولين قبل ما نهضر على لا جيرميناسيون ديالهم خاصنا نعرفوا لا ستركتور دي غران دو بولين. شاك غران دو بولين كتكون في هاد لا فورم هادي، اي حبة لقاح فهي كتكون في هاد الشكل. بالنسبة لي غران دو بولين الحاجة اللي كتميزها ان فيها دو سيلول. عندي نفس حبة اللقاح كيكونوا فيها جوج ديال الخلايا، عندي لا سيلول فيجيتاتيف وعندي لا سيلول ريبرودكتيف. عندي خلية إنباتية وعندي خلية توالدية. فبالنسبة لحبة اللقاح قلنا كتكون من جوج ديال الخلايا، نفس الحبة فيها لا سيلول فيجيتاتيف وفيها لا سيلول ريبرودكتيف. نشوفوا دابا كيفاش حتى كطرا لا جيرميناسيون دو غران دو بولين، الانبات ديال حبة اللقاح. راه ملي كنقول انبات حبة اللقاح راني باقا ما وصلتش للنهايه ديال التوالد. كاين اللي كيسمع لا جيرميناسيون اللي هو الانبات كيقول لك صافي راه تنتجات واحد النبته جديده. لا جيرميناسيون دي غران دو بولين لا علاقه لها بالتشكل ديال واحد النبته جديده، هي مرحله من التكون ديال واحد النبته، والا ما طراتش لا جيرميناسيون ما كيطراش التكون. فبالنسبه لا جيرميناسيون سي لا برودكسيون دان تيوب بولينيك كي كونيكت لي غران دو بولين اي لو ساك امبريونير. بالنسبه لا جيرميناسيون دي غران دو بولين انبات حبه اللقاح هو الانتاج ديال واحد الانبوب لقاحي لو تيوب بولينيك كي كونيكت لي غران دو بولين اي لو ساك امبريونير اللي كيربط ما بين حبه اللقاح وما بين هذاك لو ساك امبريونير. فين كيكون لو ساك امبريونير هو اللي كتكون فيه لوفول، وقلنا ان لوفول هما لي غاميت فيميل. فين كيكون لو ساك امبريونير كيكون في هاد البلاصه، كيكون في لوفير، وهو الداخل ديالو فين كاينه في الداخل ديالو فين عندي هذاك المشيج الانثوي اللي هو لوفول البويضه. فبالنسبه من ورا ما كطرا لا بولينيزاسيون هذيك الغران دو بولين كتوضع هنا، يعني في لا بارتي سوبيريور. وقلنا لا بارتي سوبيريور هي لو سيغمات، هي الميسم. فشنو كيطرا كتوضع هذيك حبه اللقاح على مستوى الميسم، وحبه اللقاح كيف ما قلنا راه ماشي كتنقز، راه خاصها توصل لي غاميت فيميل، وباش غتوصل ماشي تنقز عندها. فشنو كدير لا برودكسيون دان تيوب بولينيك. هاد لو تيوب بولينيك كيتنتج من طرف حبه اللقاح، هي اللي كتنتجو. فهاد لو تيوب باش غير ربط ما بين حبه اللقاح وما بين هذاك لو ساك امبريونير، باش ديك الحبه تقدر توصل عند المشيج الانثوي. شنو كيطرا باش كيتشكل هاد لو تيوب بولينيك؟ نورمالمون نتوما راه ما عندكمش هاد كيفاش حتى كيتشكل لو تيوب، غير رامزين ليه بالنسبه لوكو، ولكن راه ما قايلينش كيفاش حتى كيتشكل بالضبط. فما فيها باس نحاولوا نفهموا واحد نفس لوكو غتعاودوا ان شاء الله في سانكيام، يعني نطلعوا فاهمينها من دابا حيت ماشي حاجه صعيبه. شنو كيطرا هو ان ديك لي غران دو بولين كتكون من دو سيلول، عندي لا سيلول فيجيتاتيف وعندي لا سيلول ريبرودكتيف. شنو كيطرا هو ان هاد لا سيلول فيجيتاتيف كطرا ليها الاستطاله، يعني كتمدد. ملي كتمدد هاد لا سيلول فيجيتاتيف هي اللي كتولي على شكل ان تيوب بولينيك. ملي كتمدد راه كتولي على شكل انبوب. شديت شي حاجه اللي هي دايره وبقيت كنمدد فيها، مسكه مثلا شديتها كانت دايره وبقيت كنمدد فيها، راه كتولي بشكل طولي، يعني كطرا ليها الاستطاله. هاد لا سيلول فيجيتاتيف او هاد الخليه الانباتيه هي اللي كتولي على شكل انبوب لقاحي او ان تيوب بولينيك. وبالنسبه لا سيلول اللي بقات لي هي لا سيلول ريبرودكتيف هي اللي كتكون على شكل دي غاميت، يعني هي اللي كتلعب الدور ديال لي غاميت، الدور ديال الامشاج. راه من السميه باينه سيلول ريبرودكتيف، خليه توالديه، يعني هي اللي غتكون مسؤوله على التوالد. وملي كنقول ان واحد الخليه مسؤوله على التوالد فكيكونوا فيها لي غاميت. من ورا ما كطرا يعني كترتبط لي غران دو بولين اي لو ساك امبريونير، هنا غتجري لا فيكونداسيون، هو ان ديك حبه اللقاح خاصها تلتحق بهذيك لوفول. هاد الحبه اللي كاينه هنا الفوق
خاصها ترتبط بهاد لوفول اللي كاينه في لانتيريور دو ساك امبريونير، كاينه في الداخل ديال الكيس الجنيني. فبالنسبه لا فيكونداسيون كيف ما شفنا عند لي زانيمو وكيف ما غنشوفها عند جميع الكائنات الحيه، فلا فيكونداسيون كتبقى عندها لا ميم ديفينيسيون. لا فيكونداسيون سي l'union des gamètes mâles et des gamètes femelles et la formation de la cellule œuf. بالنسبه للاخصاب اللي هو لا فيكونداسيون هو الاتحاد، سي l'union des gamètes mâles هو اتحاد ديال الامشاج الذكريه et des gamètes femelles الامشاج الانثويه et la formation de la cellule œuf وتشكل الخليه البيضاء. فشنو كيطرا لا convergence entre la première cellule et la deuxième, entre les gamètes mâles et les gamètes femelles. شنو كيطرا l'union des noyaux، كيتحدوا النواتين. من ورا ما كيتحدوا النواتين فكيكون عندي الانتاج ديال لا سيلول اف. هاد لا سيلول اف بدورها هي اللي غتولي على شكل اون غرين، هي اللي غتولي على شكل بذره، وهذيك البذره هي اللي غتنبت باش تولي على شكل نبته جديده. فكنتمنى ان كلشي يكون فهم هادشي اللي خدمنا اليوم، ولا بروشين فيديو ان شاء الله اولا لا فيديو الجايه ان شاء الله فغادي نخدموا فيها la reproduction chez les plantes non florales.